نسيج الأقدار. رحلة فاطمة نحو السعادة. في إحدى مدن أقصى الغرب كانت تعيش فتاة تدعى فاطمة. كانت ابنة صانع خيوط ثري. ذات يوم قال لها والدها: تعالي يا فاطمة، سنذهب في رحلة. لدي أعمال يجب أن أتمها في جزر البحر الأوسط. ربما تجدين هناك شاباً وسيماً وثرياً يمكنك أن تتزوجي منه. انطلقا وأبحرا من جزيرة إلى أخرى. كان الأب ينجز أعماله، وكانت فاطمة تحلم بزوجها المستقبلي. وفي يوم من الأيام، بينما كانا يبحران في ميناء بجزيرة كريت، هبت عاصفة فغرقت السفينة. فاطمة التي كانت شبه فاقدة للوعي جرفتها الأمواج إلى الشاطئ بالقرب من الإسكندرية. كان والدها قد غرق، وكانت هي في أشد حالات العوز. لم يكن لديها سوى ذكرى غامضة عن حياتها السابقة، فقد أرهقتها محنة الغرق وصراعها مع العناصر الطبيعية. وجدها جيرانهم وهم عائلة من النساجين وهي تتجول على الشاطئ. كان هؤلاء الناس يعيشون في فقر، لكنهم استقبلوها في كوخهم وعلموها حرفتهم، وهكذا بدأت حياة جديدة. مرت سنتان. كانت قد استسلمت لمصيرها وكانت تشعر بالسعادة تقريباً. لكن في أحد الأيام، لسبب أو لآخر، ذهبت إلى الشاطئ. نزل تجار الرقيق من السفينة وأخذوها على متنها مع أسيرات أخريات. على الرغم من أنها كانت تبكي على مصيرها، لم تثر فاطمة أي شفقة لدى هؤلاء التجار. في إسطنبول أخذوها إلى سوق الرقيق. لقد انهار عالمها للمرة الثانية. لكن في ذلك اليوم لم يكن هناك سوى عدد قليل من المشترين في السوق، ومن بينهم رجل كان يبحث عن عبيد لمشروع بناء الصواري الخاص به. عندما رأى فاطمة المسكينة حزينة وميؤوسة، قرر شراءها، معتقداً أنه سيتمكن على أي حال من توفير حياة أقل قسوة لها مما كانت ستعيشه مع سيد آخر. ستكون خادمة جيدة لزوجتي، قال لنفسه. عندما وصل إلى منزله مع الفتاة، علم أن القراصنة قد استولوا على إحدى سفنه التي كانت حمولتها تساوي ثروة. لم يعد لديه المال الكافي لتوظيف عمال. اضطر هو وزوجته وفاطمة إلى تكريس أنفسهم للعمل الشاق في بناء الصواري. كانت فاطمة ممتنة جداً لصاحب العمل لإنقاذها، فعملت بجد وبشكل جيد لدرجة أنه قرر تحريرها. أصبحت مساعدته، كان يثق بها تماماً، وهكذا عاشت سعادة نسبية في مسيرتها المهنية الثالثة. ذات يوم قال لها: فاطمة، أريدك أن تذهبي إلى جاوة مع شحنة من الصواري، وستحاولين بيعها بربح. ستكونين ممثلتي. فغادرت، ولكن بينما كانت تبحر قبالة السواحل الصينية، تسبب إعصار في غرق السفينة، فوجدت نفسها مرة أخرى ملقية على شاطئ أرض غريبة، ومرة أخرى مستلقية على الرمال. بكت بمرارة، لأنها رأت أن لا شيء في حياتها يسير وفقاً لتوقعاتها. عندما بدت الأمور تسير على ما يرام، جاء حدث ما فجأة ودمر كل شيء. لماذا؟ صرخت. كلما حاولت أن أفعل شيئاً تسوء الأمور. لماذا وجب أن تحدث كل هذه المصائب؟ لكن لم يكن هناك رد. نهضت وتوجهت إلى الداخل. لم يسمع أحد في الصين عن فاطمة ومصائبها، لكن كانت هناك أسطورة تقول إن أجنبية ستأتي يوماً ما وتكون قادرة على صنع خيمة للإمبراطور. في هذا البلد لم يكن أحد يعرف كيف يصنعها، لذا كان الجميع ينتظرون بفارغ الصبر تحقق النبوءة. وقد اتخذت الإجراءات اللازمة حتى لا يمر وصول الأجنبية مرور الكرام. كان الإمبراطور يرسل مرة في السنة مبعوثين إلى مدن وقرى الصين لتذكير رعاياه بأن أي أجنبية جديدة يجب أن تقتاد إلى البلاط. عندما دخلت فاطمة مترنحة إلى إحدى مدن الساحل الصيني، كان ذلك بالضبط في يوم وصول الرسول. تحدث إليها الناس عن طريق مترجم، وشرحوا لها أنه عليها أن تذهب لمقابلة الإمبراطور. قال الإمبراطور عندما ظهرت فاطمة أمامه: سيدتي، هل تعرفين كيف تنصبين خيمة؟
أعتقد ذلك، أجابت الفتاة. طلبت حبلاً، لكن لم يجده أحد في أي مكان، فذكرت أيام عملها كغازلة وطلبت الكتان، وصنعت الحبال من الألياف المستخرجة من الساق، ثم طلبت قماشاً سميكاً، لكن الصينيين لم يكن لديهم النوع الذي تحتاجه، فاستفادت من الخبرة التي اكتسبتها مع النساجين في الإسكندرية ونسجت قماش الخيمة. الآن كانت بحاجة إلى أعمدة خيمة، لكن بالطبع لم تكن موجودة في الصين، لذا تذكرت ما تعلمته في إسطنبول وصنعت بمهارة أعمدة متينة، ثم بحثت في ذاكرتها لتستعيد صورة جميع الخيام التي رأت خلال رحلاتها. لم يتبقى لها سوى نصب الخيمة، وهو ما فعلته. عندما عرضت هذه الأعجوبة على إمبراطور الصين، كان راضياً عنها لدرجة أنه عرض على فاطمة تحقيق أي أمنية ترغب في التعبير عنها. اختارت أن تستقر في الصين، تزوجت هناك من أمير وسيم وعاشت في سعادة، محاطة بأطفالها حتى نهاية أيامها. لولا أن عاشت تلك المغامرات، لما أدركت فاطمة أبداً أن التجارب غير السارة قد تكون عناصر أساسية في تكوين السعادة النهائية.